Le rococo حبايبي mes amours toujours كما نعت لكم tout à l'heure pour les parfums. Aujourd'hui نهضروا شوية على les parfums. باه نبداو إن شاء الله نبداو بالبارفان تاع لو كور. فوالا هذه أنا نشراها من أكسيون. واي هذه تاع الكور فيها plusieurs odeurs وفيها le rose فيها les bouteilles beige clair et le bleu. Moi j'aime ça. Si على الكيف فوالا كي تدوشي ولا tu fais ta douche ولا زعما ما باليش un jour sur deux tu fais ta toilette et tout تاع لو كور هادي مليحه بزاف. ouais حتى في البلاد كاينين جو كخوا شفتهم في البلاد كاينين فوالا. فوالا اي en plus نبداو بون بارفان غيرلان. En tous les cas كاين غيرلان بزاف كاين غيرلان اللي خرجوا من وراها ايتو. انا جوتيليز سا با بوكو en tous les cas j'ai un coffret مي ريحتها ملاحه بزاف هذه فوالا سي اون زعما باردون هذه انا نستعملها تاع الشتا جو اوفر سا سي ميو فيها ولي بيتي تروك لا فيها دو فوالا trop bon ouais trop bon ouais غيرلان فوالا وكل هادي تاع الشتا وي Oui, j'ai des petits trucs comme ça. Voilà. Aussi, voilà. Elle dit Saint Laurent, on dit une bouteille en plus. Elle dit L'Oréal. Voilà. Ou elle dit le truc là. Donc, on a dit le modèle Tahamateka. Donc, on a dit comme voilà. ان شاء الله كل واحد والذوق تاعو. قلت لكم انا باغ اكزومبل انا الروايح القويين بزاف يوجعوا لي راسي. باغ اكزومبل كيما شانيل 5 توجع لي راسي جون بو بلو. وي جون بو بلو. جي سا جيفانشي. وي جي جيفانشي اوسي ريحتها قتاله. انا غوغارد موا عندي لودور تاعي نحب الريحه فريش وزعما تاع لي فلور اي تو. هذه الريحه القويه بزاف ما نحملهاش فوالا. وسي جورج مانيسي وكاينه الغوج من وراها وسي. وي سي هذه وسي قتاله بزاف وسي وطبقه توت لا جورني طبقه فعلا. واي وسي سا ديور جوي ما عندهاش تاني بزاف مني خرجت نفضل قراعي انا فهادو لي كل. وي فوالا قلت لكم tout à l'heure كلوي اوسي. كلوي اوسي قتاله ريحتها en tous les cas انا لي بارفان تاعي ما نفضهمش زعما كل قرعه نخلي فيها ان بتي بو كوم سا باش تبقى لي كي نشم هكا نتفكر السوفونير تاع اليامات اللي عقبتهم باغ اكزومبل فوالا. وسي كاينه هادي وسي سي لا دانيير سان لوران وسي ريحتها وسي بزاف. انا كيما هاك قلت لكم نحب بوكو بلوس دي بارفان ليجير. باغ اكزومبل كيما شانيل 5 جون بو بلو كي نديرها توجعني راسي جربتها صافي لونطون يحبس. اي ابخي موا جو سوي فان ترو بور لي كينزو. وي كاينه واحده خارجه دركا لا جون لا دانيير مازالت ما اتيليزيتهاش. واي عندي هادي ومن بعديك ابخي هادي وهادي وزاد خرجت لا جون اوسي. هادوما تاني ننصحكم بيهم يعني روايح وكي تحطيهم يبقاو فيك توت لا جورني توت لا جورني يعني يبقاو فيك. وسي سا اوسي واي هذه تاع صيف اخويا يعني مش تاع الشتا. ويخرجت لي من وراها وسي لا بوتي كامله دوغي. وي ريحتها قتاله سي اوسي هذه واي. وي فوالا اي اون بارل اوسي مون باري تاني ريحتها ملاحه بزاف مون باري. انا كان عندي ان كوفري بيه بلو فيرني سا ديبون كاين تاع هنا كيما انا كيما عامله كارت جولد سيفورا توجور عندي مو 50% وتوجور عندك ساعات يبعثولك ان كود برومو ان تروك. نهضر على الناس اللي عايشين هنا في فرنسا اهي. وعندي وسي الزيت تاع دو غيرلان
هذه كي تعمليها كي تعملي 2 غوت برك ما تكتريش منها، وسي تبقى لك كي تعملي لو ميم جور تعملي لو بارفان غيرلان، تعملي الزيت تاعها هادية باش تبقى فيك دون 24 اور، سي سور سا. وسي سا دوتشي غافانا مي اون فيت مازلت ما كنتش نوتيليزي فيها بزاف، دوكا بدا الحال يسخن. هادي تاع الشتا مش تاع صيف. وي قلت لكم يعني كل واحد ومقدورو تسمى الناس. وكاينه باغ اكزومبل سورتو هنا كاينه بارفان زارا، انا نموت عليها سورتو في الدار. انا على ميزون جوتيليز كو سا باسكو لي دو بوتاي كاين زوز دو بوتاي ب 12 اورو، توصل مام با 15 اورو. مالا جو بريفير سا سورتو. كاينه لي دو بوتاي مره جاي نزيد نعدهم لكم ان شاء الله كي يعدي علينا هاد الكونفينمون باسكو ها كلش مقفول دركا. كاينه اون بارفان اورينتال اي فروي قتالين ويبقاو فيكم ومشهم غاليين. زغا انا عندي يدي وجاي نوتر بوتاي وسي. وي سي ريحتهم ملاح بزاف زغا ويبقاو كل شيء. تاني واحد كي ما ينجمش سيفورا ترو شير تروحوا ازارا كاين دي بارفان قتالين سورتو لي دو بوتاي كوم سا. سورتو قلت لكم لي بارفان اورينتال فروي هادوما تاع لو مومون تاع ابارتيغ دو برينتون حتى للصيف ان شاء الله نستعملهم. انا سورتو على ميزان نستعملهم غيرهم. وي وسي عندنا هديه، هدي ريحتها مسك. هدي شريتها اجيفي اللي هنا توجور. شو روغارد لي هنا اجيفي وانوز مشهم غاليين خلعه ما با 5 اورو. من الاخر ما با 5 اورو مي ريحتها مسك. ريحتها مسك هكا كي تاع دبي. دوكا كاين تاع دبي اللي يجيبوهم وسي ام مريم ولا ابو ما نعرف شنو. ادي سا هادي تاني ننصحكم بها تاني مليحه بزاف بزاف بزاف. كيما ساعات هذوما الروايح هذوما نعملهم في الدار وكي نخرج نعمل بارفان دو لوك زعما كيما هكا. سا ديبون سا ديبون والنهارات. عندي وسي هذوما كاين هذوما تاني سيام يتباعوا. Voilà, c'est Chanel en tous les cas. C'est légère, eau de toilette, c'est pas eau de parfum, eau de toilette. parce que قلت لكم parfum Chanel كي تعود قويه بزاف انا راني ما نتحملهاش. وسي غوتشي فوالا وي غوتشي وسي تاني ريحتها تاني. هادوما بوغ لي ساك اخويا يعني انا هادوما صغار نستعملهم دومون ساك تاع كل يوم هكا. ما تدري العبد هاو خارجك عملتي طون بارفان دو دوران اي تو ما تدري العبد كيش ما شميتي راحه سي با سا ولا بعيد الشر انفيرتيش ولا ان تروك. جو بريفير اون بيتيت بوتاي دو بارفان توجور دون فوتر ساك يعني حاجه ملاحه ياسر. سا وسي هاكا هادوما تاني تاع لي ساك وسي تاع لي ساك. وبالنسبه كيما تاع سيفورا كاين دي بيتي شانتيان هادوما نحطهم انا توجور قدامي. فوالا باغ اكزومبل كيما هادوما وتطلبي الراحه اللي زعما وحده حابه تستي افون مش حابه تشري اون بوتاي دو بارفان دو 80 اورو ولا دو 70 اورو ولا ان تروك. توجور قلت لكم كاين كود برومو افيك سيفورا اي تو. ابري ان شاء الله نكسبليكي لكم اوسي بوغ ايفروشي اوسي سورتو الناس اللي عايشين هنا تاني توجور عندكم مخي تعملي لا كارت عندهم لا كارت فيديليتي اي تو. توجور عندك تربحي حاجه وعندك ان كادو ومش محتم كل مره تشري. وهذا بور شانتيك زعما باغ اكزومبل مش حابه تشري قلت لكم تو بو با اشتي اون بوتاي تقول هذا موا جو تيستيها يا ابري ان شاء الله. كل ديما نقول لكم كل واحد كل قدر ومقدوره. ابري واحد كي ينجم يشري ان شاء الله البارفان تاعو. ونزيد نقول لكم تاني وسي قلت لكم توجور غازارا كاين دي بون بارفان و سي با ترو شير اللي ما تنجمش باغ اكزومبل تشري ا سيفورا ولا ان تروك. باغ اكزومبل تو بو زارا تستعملي البارفان تاعها راهي مليحه بزاف نستعملها انا وسي توجور. فوالا راني قلت لكم المره الجايه نعطي لكم اورينتالي فروي وتبقى راحه وكل شيء. فوالا تستينا مع بعضنا ان شاء الله لي بارفان اجوردي. ان شاء الله يكون مون فيديو عجبكم. ان شاء الله كل مره نعملوا حاجه جديده وتهلاو في بعضاكم. بون جمعه aussi bon soirée aujourd'hui. Bah voilà, gros bisous à tout le monde.